هنتكلم عن جهاز التنفس الصناعي ميكانيكال فنتليتور في مجموعة من الفيديوهات. في حلقتنا النهاردة هنتكلم عن الجزء الأول من الميكانيكال فنتليتور. طيب، جهاز التنفس الصناعي الميكانيكال فنتليتور ده بيكون عبارة عن جهاز بيستخدم لمساعدة المرضى الغير قادرين على التنفس. أهمية الجهاز التنفس الصناعي أو البيربوس بتاعة الجهاز التنفس الصناعي، أول حاجة إنه بيعمل سبورت الكارديو بالمونري جاز اكسشينج، إن هو بيساعد على تبادل الغازات اللي هو ثاني أكسيد الكربون والأكسجين. تاني حاجة إن هو بيحسن عملية الأكسجينيشن والفنتيليشن، والفنتيليشن ده بيكون عبارة عن دخول وخروج الهواء من وإلى الرئتين، ودي بتهتم بإخراج ثاني أكسيد الكربون. أما الأكسجينيشن دي بتكون عبارة عن وصول الأكسجين من الرئتين إلى الخلايا، ودي تهتم بإدخال الأكسجين للدم. تالت حاجة للجهاز التنفس الصناعي إن هو بيقلل الورك أوف بريسنج أو بيقلل المجهود. هنتكلم على بعض التعريفات المهمة في جهاز التنفس الصناعي قبل ما نتكلم بشكل تفصيلي. أول حاجة معانا هي الريسبيراتوري ريت. الريسبيراتوري ريت بيكون عدد مرات التنفس في الدقيقة الواحدة، والنورمال رينج بتكون من 12 ل 20 سايكل بير مينت. تاني تعريف معانا هو ال FiO2. ال FiO2 أو اختصار ليه الفريكشن اوف انسبايرد أكسجين، دي بتكون عبارة عن كمية الأكسجين اللي الميكانيكال فنتليتور بيديها للمريض، والمعدل الطبيعي بيكون من 21% ل100%. الأول كده تركيز الأكسجين في الهواء الجوي بيكون 21%، وده الأكسجين اللي الإنسان الطبيعي بيتنفسه. ولكن لو حصل فيه مشكلة للمريض وإن هو مش قادر إن هو يتنفس بشكل طبيعي، فبالتالي بنحطه على جهاز التنفس الصناعي وبنحدد ال FiO2 على حسب احتياج المريض. ال FiO2 أهميتها إيه أو إيه هو وظيفة ال FiO2؟ أول حاجة إن هي بتحافظ على ال PaO2 إنها تكون أكتر من 60 ملم ميركوري. تاني حاجة إن الساتوريشن يكون أعلى من 90%. تالت تعريف معانا هو البيك انسبيراتوري بريشر أو البيب. ده بيكون عبارة عن الضغط اللازم لدخول الهواء أثناء الانسبيريشن إلى الرئتين، والمعدل الطبيعي بيكون من 25 ل 30 سنتيمتر H2O. رابع تعريف معانا هو التايدال فوليوم أو اختصار ليه ال VT. دي بيكون عبارة عن كمية الهواء اللي بتدخل وتخرج من الرئة في النفس الواحد، والمعدل الطبيعي بيكون من 5 ل 10 ملي بير كي. بمعنى لو كان واحد وزنه 50 كيلو يبقى هتضرب 5 في 50 حوالي 500. تالت تعريف معانا هو المينت فنتيليشن. دي بتكون عبارة عن كمية الهواء اللي بتدخل وبتخرج من الرئة في الدقيقة الواحدة. يبقى المينت فنتيليشن بتكون حاصل ضرب التايدال فوليوم في الريسبيراتوري ريت. سادس تعريف معانا هو البوزيتيف اند اكسبيراتوري بريشر أو اختصار لي كلمة بيب. دي بيكون عبارة عن الضغط اللازم لوجود كمية من الهواء أثناء الإكسبيريشن اللي هو الزفير داخل الحويصلات الهوائية. ليه؟ لمنع حدوث الفيولاي كولابس. والمعدل الطبيعي بيتراوح ما بين 5 ل 8 ملم ميركوري. سابع تعريف معانا هو السنسيتيفيتي. دي بيكون عبارة عن كمية المجهود اللي المريض محتاج ياخدها اللي هو النيجاتيف بريشر يعني علشان الميكانيكال فنتيليتور يعطيه النفس. والمعدل الطبيعي بيتراوح ما بين -1 لسالب 2 سنتي H2O. السنسيتيفيتي في حالة الأولد ايج بتقل. ليه؟ علشان نقلل المجهود، لكن في حالة اليونج ايج بتزداد. ايه هي indications of mechanical ventilation او استخدامات الميكانيكال فنتيليتور؟ اول حاجة استخدامات الميكانيكال فنتيليتور بيكون يا اما في امراض او في ارقام. يعني ايه الكلام ده؟ في امراض، أول حاجة إننا بنستخدم فيها جهاز التنفس الصناعي في حالة الانتكويت جاز اكسشينج أو في مشكلة عندي في تبادل الغازات يعني داخل الحويصلات، زي في حالة النمونيا أو في حالة البلمونري إديما أو في حالة الأكيوت ريسبيراتوري ديستريس سندروم اللي هو ال ARDS. أو ممكن إننا نستخدمه برضو في حالة انتكويت بريسنج، دي خاصة بخارج الحويصلات. زي إيه؟ زي في حالة لو كان في عندي مشكلة في التشيست وول زي فراكشر عظام مكسورة، أو في حالة عندي البلورال وول اللي هو الغشاء البلوري في مشكلة زي النيموثوركس والهيموثوركس، أو في حالة لو كان عندي عضلات التنفس فيها مشكلة زي حالات المايسينيا جريفيس والبوليومايلايتس، أو لو كان عندي أصلا الريسبيراتوري سنتر الموجودة في البرين فيها مشكلة أو حصل لها ديبريشن نتيجة مثلا دراج زي حالات اللي هو الأوبيويد اللي هو المخدرات، أو في حالة لو كان البرين ستيم كومبريشن نتيجة خبطة أو نتيجة إن المريض حصل له مثلا حادثة
تالت حاجة معانا إن أنا ممكن نستخدم mechanical ventilator في حالة لو كان عندي obstructed airway زي upper airway obstruction زي حالات الإبيجلوتس لو كان عندي التهاب في لسان المسمار أو كان في إديمة أو في حالة لو كان في تيومر أو lower airway obstruction زي البرونكو سبازم. ممكن كمان نستخدم mechanical ventilator في حالة الجنرال أنستيزيا أو في حالة لو أنا هعمل عملية جراحية سيرجري. أنا قلت لك إن بنستخدم جهاز التنفس الصناعي بناء على أمراض أو أرقام. بالنسبة للأرقام هنا بتشير إلى الإي بي جي اللي هو الأرتير بلاد جازز. أول حاجة معانا البي اتش المعدل الطبيعي بيكون من 735 ل 745. البي اس او 2 المعدل الطبيعي من 35 ل 45. الاتش سي او 3 المعدل الطبيعي من 22 ل 26. أي تغير في هذه الأرقام ممكن نستخدم جهاز التنفس الصناعي. حاجة مهمة قبل ما ندخل نتكلم عن الجهاز التنفس الصناعي بشكل أعمق، إيه هو أنواع الأنفاس؟ التايبس اوف بريس. احنا عندنا في حد بيبدأ النفس وحد بيكمل وحد بينهي النفس. طيب لو كان المريض بيبدأ النفس اللي هو initiate وكمان المريض بيكمل النفس وكمان المريض بينهي النفس اللي هو terminate، ده اسمها spontaneous breath. لكن في حالة لو كان الفنت بيبدأ النفس initiate وبيكمل النفس maintain وبينهي النفس terminate، ده اسم mandatory أو إجباري. في حالة لو كان المريض initiate يعني بيبدأ النفس والفنت بيكمل النفس maintain وكمان الفنت بينهي النفس terminate، ده اسمه assisted مساعد. طيب لو كان المريض بيبدأ النفس ثم بعد كده الفنت بيكمل النفس ثم بعد كده المريض بينهي النفس، ده اسمه support. بعد كده هنتكلم عن أنواع الميكانيكال فنتليتور أو أنواع جهاز التنفس الصناعي. عندنا نيجاتيف بريشر فنتليتور وعندنا بوزيتيف بريشر فنتليتور. أول حاجة معانا نيجاتيف بريشر فنتليتور أو جهاز التنفس بالضغط السالب، بيشتغل عن طريق إن هو بيعمل ضغط سلبي حول الصدر. الضغط الخارجي المنخفض ده بيسحب الهواء إلى داخل الرئتين، وده اللي بيحصل بصورة طبيعية في الإنسان الطبيعي الإنسان العادي. النيجاتيف بريشر فنتليتور ده مثاله اللي هو الرئة الحديدية الايرن لانج، ده كان بيستخدم قديما في مرضى شلل الأطفال. مميزاته إن هو بيحاكي عملية التنفس بشكل طبيعي وكمان مش بيحتاج أنبوبة تنفس صناعي في بعض الحالات. عيوبه إن هو ضخم يعني كبير وغير عملي ولا يناسب حالات العناية المركزة. تاني نوع معانا هو البوزيتيف بريشر فنتليتور، ده النوع اللي احنا بنشوفه في العناية المركزة. ده آلة العمل بتاعته إن هو بيدفع الهواء لداخل الرئتين عن طريق ضغط موجب، وده بيكون من خلال طريقة يا إما انفيزيف أو نون انفيزيف. يعني بيكون انفيزيف زي الانتراكال تيوب أو نون انفيزيف زي اللي هو السباب. مميزاته ان هو ده بيكون شائع جدا وفعال وان انت سهل انك تتحكم فيه على حسب حالة المريض، وبيستخدم مع المرضى اللي هم غير قادرين على التنفس بشكل تلقائي. ولكن من عيوبه ان هو ممكن يسبب باروتروما او فاليوتروما، وبيحتاج غالبا لانبوبة حنجرية الانتراكيال تيوب او فتحة في الرقبة اللي هي التراكستومي. من شوية كلمتك وقلت لك ايه هو التايبس اوف بريس او انواع الانفاس. هنا برضو في حاجة مشابهة ليها. المريض عندنا بيتقسم ل3 حاجات، يا إما نايم تماما واعتماده كليا بيكون على الفنت وده اسمه كنترولد، يا إما المريض فايق تماما وده اسمه سبونتونوس، أو المريض بيكون in between. يعني ايه in between؟ أول حاجة ممكن المريض إن هو يبدأ ياخد النفس والفنت ينهيه، ده اسمه assisted، أو إن المريض يبدأ النفس ثم الفنت يديله support عن طريق بريشر سبورت ثم المريض ينهي النفس، ده الان بتوين. علشان تعرف نوع المود اللي المريض محطوط عليه، ده بيكون عن طريق السكوير، بمعنى انك بتبص على الرسم البياني اللي بيكون على الشاشة. لو لقيت السكوير اللي هو المربع في الفوليوم يبقى ده فوليوم مود، لكن لو لقيت السكوير في البريشر يبقى ده بريشر مود، وده زي ما هو موضح امامك. انواع المودات في جهاز التنفس الصناعي عندنا نوعين، فوليوم سايكل وبريشر سايكل. فوليوم سايكل اول كلمه بدات بيها هي الفوليوم، يبقى هنا الضغط الفوليوم بيكون ثابت والضغط بيكون متغير، ودي بتشمل الكنترول فنتيليشن اللي هو السي في والاسيستد كنترول فنتيليشن اللي هو الاي سي في والسينكرونايزد انترميتنت مانداتوري فنتيليشن الاس اي ام في. طب بالنسبه للبريشر سايكل، البريشر سايكل عندنا اول كلمه بدات بيها اللي هو البريشر، يبقى هنا الضغط بيكون ثابت. طب بالنسبه للتيدال فوليوم هيكون متغير، ودي بتشمل البريشر كنترول فنتيليشن والبريشر سبورت فنتيليشن والسباب والبايباب والهاي فريكوانسي اوسيليشن فنتيليشن والاير واي بريشر ريليز فنتيليشن. وكمان ممكن نحط معاهم الاس اي ام في، لان الاس اي ام في ممكن يشتغل فوليوم وممكن يشتغل بريشر. هنتكلم النهارده عن الفوليوم سايكل. اول مود معانا هو الكنترول فنتيليشن.
أو اختصار لكلمة CV. في المود ده المريض مش بيبدأ النفس لأن بيكون اعتماده كليا على جهاز التنفس الصناعي الفنت. المريض بيكون تحت تأثير السيديشن. تاني مود معانا في الفوليوم سايكل هو Assisted Control Ventilation. في المود ده المريض بيبدأ النفس لكن الجهاز بيكمل وبينهي النفس، ولكن لو المريض أخد نفس بشكل قصير وبشكل مستمر وكمان سريع ده هيسبب هايبر فنتيليشن، ودي بتتعالج عن طريق ان انا بحط المريض على سيديشن او بغير المود الى الاس اي ام في. مود الاس اي ام في مود شائع جدا في العناية المركزة، بيجمع ما بين حاجتين: انفاس اجبارية بيعطيها الجهاز حسب معدل تنفس انا بحدده اللي هو الريسبيراتور ريت، وكمان بحدد تايدال فوليوم، وانفاس تلقائية اللي هي سبونتونوس بريس بيسمح الجهاز للمريض بالتنفس ما بين الأنفاس الإجبارية، وهنا لازم أحدد بريشر سبورت علشان أقلل المجهود بتاع المريض أثناء الشهيق. إزاي بيشتغل المود ده؟ أول حاجة إن أنا بزود الجهاز بعدد محدد من الأنفاس الإجبارية، وليكن مثلا 10 سايكل بير مينيت. المريض لما يحاول إن هو يجي يتنفس يتزامن الجهاز مع المريض، ودي بتسمى بسينكرونايزد. لذلك هيتم تفعيل البريشر سبورت فنتيليشن علشان يقلل المجهود اللي المريض هياخده أثناء الشهيق. المود ده أكتر استخداماته في حالات الويننج، إن أنا بجهز المريض علشان نفصله من على جهاز التنفس الصناعي، ولكن من عيوبه إن هو بيزود الورك أوف بريسنج، ولكن ممكن أنا أعالجها وده هنعرفها إن شاء الله في الحلقة الجاية. أنا مستر محمد محفوظ ودي قناة على اليوتيوب، أتمنى تعمل سبسكرايب ولايك وشير الفيديو وتنضم لبيتنا وقناة على السوشيال ميديا. السلام.